السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الأولى بكالوريا، المسلك الدولي الشعب العلمية بطبيعة الحال. دونك في هذه الحصة غادي نشوفوا واحد المجموعة ديال التقنيات اللي نحتاجوها في حل التمارين ديال الدرس ديال لو باغي سونتر. داكوغ. فوالا دونك نبداو على بركة الله نكتشفوا هاد التقنيات اللي نحتاجوها في لي دوفوار سورفيي وفي الحل واحد العدد اوف الا بغينا نعطيو لا ريبونس ديال كيلكو كيسيون في الباغي سونتر، خاص ضروري نكونوا عارفين هاد لي تكنيك. داكوغ. دونك غادي نبدا باول حاجه فيما يخص الباغي سونتر. دونك جو سيبوز انه عندي هنايا دي دوني كوم سا، فيكتور بي او كتساوي 3 sur 7 فيكتور بي سي، وعندي اش. شناهي هنايا هاد ليكريتور شنو تتعني؟ تتعني ان اش هي الباغي سونتر، باغ تتعني باغي سونتر ديال لي بوين بونديري ا 9 بي 8 و سي 6. كنكتبوها باختصار بهاد الشكل هذا. داكوغ. دونك نفترضوا هادي لي دوني ديال واحد ليكزارسيس، وعندنا بروميير كيسيون مونطري كو او اي لو باغي سونتر دي بوين بي 4 سي 3، يعني دي بوين بونديري بيان سور. هنا في هاد الحالة ملي تنشوف كيسيون بحال هكايا، انا شنو خصني ندير؟ الله يرضي عليك، خصنا نعرفو الامور كيفاش تتم. او هي لو باغي سونتر دي بوين بي 4 سي 3. باغ ديفينيسيون شنو تتعني هادي؟ الا رجعت للا ديفينيسيون تنقول ان او هي الباغي سونتر ديال بي واحد كويفيسيون، سي واحد كويفيسيون واحد اخر. هذا تعني انه الا خديت نجي نكتبها اون ou bien directement، donc نقدر نكتب directement تتعني ان 4 او بي 4 او بي بلس هاد 3 او سي 3 فيكتور او سي. هادشي خصو يكون تيساوي فيكتور نول. هادي قاعدة عندنا الله يرضي عليكم، تنقول ان او باغي سونتر ديال لي بوين بي 4 سي 3 signifie que 4 EB plus 3 vecteur EC égale à vecteur nul. Donc انا الا قدرت نمونطري هادي برهن على هادي راني نكون جاوبت على لا كيسيون. داكوغ. دونك كي ندير تنوصل لهادي كنشوف لي دوني اللي عندي هنايا. عندي هنايا هاد لا دوني وعندي هاد الغولاسيون هادي. لا بليبار دي طون باش نوصلو شي غولاسيون بحال خصني نمشي لشي غولاسيون اللي فيها دي فيكتور. داكوغ. حتى هادي نقدرو نجبدو منها دي فيكتور، مي هنايا كيبان ليا هادي غتكون احسن. داكوغ. هنا عندنا اش ما كايناش هنا، دونك سي ميو ناخدو غير هاد الغولاسيون. هاد الغولاسيون الا رديتو ليها مزيان، كاع لي بوين اللي فيها هما اللي كاينين هنايا. او بي سي يعني عندنا غير او بي و سي. داكوغ. دونك مزيان هاد الغولاسيون، ومادام فيها غير لي بوين اللي حنا محتاجين نوصلو ليهم في هاد الغولاسيون، دونك هاد الغولاسيون هي اللي غادي تنفعنا ان شاء الله. دونك شنو تندير؟ كنطابق من هاديك الغولاسيون اون فيكتور بي او شنو تتساوي 3 sur 7 فيكتور بي سي. انا فينالمون خصني نوصل لهاد النتيجه. الا وصلت لهاد النتيجه عندي الحق في الاخر نقول الوغ او هي الباغي سونتر ديال بي 4 سي 3. دونك باش نوصل لهاد النتيجه كيبان لي هنا ما كاينش فراكسيون. انا في هاد الغولاسيون عندي فراكسيون. هاد الفراكسيون غادي يديرونجيني شويه. باش ما يديرونجينيش شنو غادي ندير ليه؟ غادي نحاول نتخلص منه دابا. دونك كيفاش غادي نتخلص منه؟ نضرب هنا فوا 7 وهنا فوا 7. ملي نضرب هنا فوا 7 7 غادي تختزل مع 7، دونك شتولي عندي 7 فيكتور بي او، وهنا ملي نضرب 7 في هذا تبقى لي غير 3 فيكتور بي سي. باغ لا سويت باش نوصل لهاد الريزولطا خص تبان ليا هنايا في هاد البلاصه تبان ليا غير هاد الفيكتور وهاد الفيكتور. او بي مزيان نقدر نخرج منها، يكفي نغير غير نشونجي لي بلاص ديال هاد لي بوين، نجيب او هنا و بي هنايا وانا حصلت على هاد فيكتور. مي بي سي ما عنديش هنايا، اذا هاد بي سي خصني نتخلص منها. كاين درت نتخلص منها، نقدر نفكر ندير غولاسيون تشال باغ اكزومبل بوين او، وضروري خصني ندير غولاسيون تشال هنا غير بالبوين او. شي بوين اخرى غادي اما تطول عليك الخدمه ولا ما توصلش. دونك ندير غولاسيون تشال بي او هنايا. هاد 7 بي او غادي نخليها
نديرو على relation تشار بي او ناش تولي ندير اقواس لانه هادي تولي تكتب سو فورم دون اكسبرسيون غتولي عندنا بي او بلس او سي. نسيتي ما درتيش هاد الاقواس هادو راه فوت. كتفتح هاد القوس هنايا ودير غولاسيون تشار غير باش يعرف المصحح انك استعملتي غولاسيون تشار. باغ لا سويت شنو تندير هاد سات بي او تنخليها هنا نديفلوبي هادو لي 3 fois BE c'est 3 vecteurs BE et 3 fois EC c'est 3 vecteurs EC. très bien. نحولو هادشي كامل لجي باش تبقى ليا زيرو. محتاج هنا طرف يكون فيه زيرو او ماشي زيرو مي اون بلوتو فيكتور نول. دونك ملي نحول هاد لي فيكتور لهاد الجهه فهاد البلاصه ما كتبقاش عندي زيرو تتبقى زيرو فوق منو سهم بمعنى فيكتور نول. دونك 7 فيكتور BE هاد التيرم اللي نحولو للجهه الاخرى بحال عندنا معادله نشونجو لو سين ديال هادو تيرم باش تولي موان 3 فيكتور BE. دو ميم فاصون بالنسبه لهاد لو تيرم تولي موان 3 فيكتور aussi ايغال هنا ما بقى والو. دونك بويسكو عندي لي تيرم فيهم دي فيكتور دونك مادام ما بقى والو ندير فيكتور نول درتي زيرو خطا. Je peux simplifier هاد لي دو تيرم 7 BE moins 3 BE راه بحال عندك 7x moins 3x غتكون هنايا هي 4 فيكتور BE. اولا تقدر دير الفاكتوريزاسيون on peut factoriser par vecteur BE تولي 7 moins 3 le tout facteur BE 7 moins 3 c'est 4 donc on aura 4 vecteur BE. Très bien. Moins 3 vecteur EC égale vecteur nul. EC هي عندي EB donc خصني نشونجي لي بلاص ديال هادو. إلا غيرت لي بلاص ديال هاد لي بوان كنشونجي ديما هاد لو سين ديال هاد العدد اللي مضروب في بي او. القاعدة هادي تولي دي موان 4 أوليو باش نكتب بي او دابا عندي الحق ندير فيكتور او بي شونجيت لي بلاص ديال هادو. هادي غنخليها موان 3 فيكتور او سي ايكال فيكتور نول. انا باغي نوصل لهاد الريزولتا هادي واش وصلت ليها ولا مازال خاص تكون عندي هنا بلوس وهنا بلوس هنا عندي موان وهنا موان. دونك جو بو بونسي ا ملتيبليي باغ موان زان. الا ضربت هادشي كامل في موان زان هاد الطرف في موان زان وهذا في موان زان غادي نوصل لهادشي اللي بغيت. ملي تنضرب في موان زان لي سين تيتبدلو. هادي ملي نضرب في موان زان تولي سولمون 4 او بي وهادي ملي نضربها في موان زان تولي سولمون 3 فيكتور او سي. وفيكتور نول الا ضربتيه في اي عدد موان زان ولا اي عدد ديما تتبقى فيكتور نول. دونك انا وصلت للريزولتا اللي خاصني نوصل لها. ملي وصلت هنا شنو نكتب هنا صافي جاوبت على السؤال. الوغ غادي نقول او هي الباغي سونتر ديال بي 4 سي 3 اولا نكتبها باختصار بهذا الشكل هاك باردون او ايكال الباغي سونتر ديال اش بي 4 سي 3. Très simple. D'accord? Je passe à la deuxième question. Je vais faire la deuxième question. Montrer que A, H et E sont alignés. كاين تنبين ان هاد لي بوين A, H, E sont alignés. عندنا بزاف ديال الطرق. اما تنبينو شي فيكتور مثلا A, H كتساوي واحد العدد في الفيكتور A, E ولا الفيكتور E, H باغ اكزومبل كتساوي واحد العدد في الفيكتور E, A ولا الفيكتور H A مثلا كتساوي واحد العدد في الفيكتور H E. المهم شي فيكتور كتساوي عدد في فيكتور اخرى وهذوك لي دو فيكتور عندهم واحد النقطه مشتركه. هذه الطريقه شفتوها شحال هذه في لي فيكتور. مي الا بغيت نوظف هذاك الشيء اللي شفت انا في الباي سونتر باش نقول واحد 3 بوين سون اليني يسوفي انك تلقى غير شي بوين بارمي هاد لي 3 تلقى هي الباي سونتر ديال هذوك لي دو زوتر. الا قدرتي تلقى ان ا مثلا هي الباغي سونتر ديال اش و او لي بوين عندك الحق تقول راه سونتاليني اولا او هي الباغي سونتر ديال هادي دو بوين عندك الحق تقول ان هاد لي بوين سونتالين. دونك غنشوفو واش كاين هاد الامكانيه. شنو تنعرف على البوين او هي الباغي سونتر ديال بي 4 سي 3 مزيان و اش شنو تنعرف ليها ها هي اش فوالا. دونك صافي جاوبت. دونك شنو تنجي نكتب هنا شوفوا معايا. كاين اللي ما غادي تبانش لي ولكن في لايبونس غتبان لكم كوريكسيون غتبان لكم مفهوم. دونك شوفوا معايا انا تيبان ليا بالنسبه لاش كاينه ا الا قدرت نكومبلاسي بي و سي بالباغي سونتر
تخيلوا بي اوسي الا كان الباغي سونتر ديالهم هو او، غتولي عندنا اش هي الباغي سونتر ديال ا و اش، بالتالي غادي يكون بينت ان لي بوين سون طالين. دونك بي اوسي، ها بي اوسي كاين هنا او الباغي سونتر ديال بي اوسي. الا ضربت هنا في جوج وهنا في جوج تولي عندي هنا 8 وهنا تولي عندي 6، يولي نفس الكويفيسيون اللي كاين هنايا. حنا عندنا واحد القاعده، الا خدينا لي بوين وضربنا لي كويفيسيون ديالهم في ميم نومبر، الباغي سونتر ديال هاد لي دو بوين ما تيتبدلش، كيبقى هو نفس الباغي سونتر اللي كان عندهم في الاول. دونك فوالا، دونك راه تقريبا جاوبنا. دونك شنو غادي نكتب؟ اون او ايكال باغي سونتر ديال اش؟ ديال بي، دونك بي 4 سي 3 ياك؟ فوالا. الوغ واحد البروبريتي تنسموها بروبريتي دوموجينيتي ou bien بروبريتي دانفاريونس، انه الا خدينا هاد لي كويفيسيون ضربنا في نفس العدد الباغي سونتر ما تيتبدلش، تيبقى هو. الوغ الباغي سونتر او غادي تبقى ايكال الباغي سونتر ديال، غنضرب هنا في جوج وهنا في جوج تولي بي 8 سي 6. تقدر تفتح اقواس وتكتب دابخي لا بروبريتي دوموجينيتي، دابخي لا بروبريتي دوموجينيتي. داكوغ، هي اللي تعطيني الحق انه الا ضربنا هاد لي دو كويفيسيون في نفس العدد الباغي سونتر ما تيتبدلش، تيبقى هو. مزيان. اي اون ديجا عندي في لي دوني اش شناهي الباغي سونتر ديال هادي 3 بوين، اش ايكال الباغي سونتر ديال اش؟ ديال ا 9 بي 8 et c'est 6. D'accord? Donc, d'après la propriété d'associativité, شنو غادي نديرو؟ بان لينا هاد بي 8 و سي 6 راه هما اللي كاينين هنايا، غادي ناخدو هاد لي دو بوين غومبلاسيون بالباغي سونتر ديالهم. شنو الباغي سونتر ديال بي و سي؟ راه هو او، وهداك او تنعطوه الكويفيسيون هو لا سوم ديال هاد لي دو كويفيسيون. 8 بلس 6 راه 14 راه ديفيرون دو زيرو، دونك هداكشي عندنا مزيان. دونك دابخي لا بروبريتي داسوسياتيفيتي اش في هاد الحالة غادي يكون هو الباغي سونتر ديال اش؟ ا غادي نخليوها كوفيسيون 9، مي بالنسبة لهاد بي و سي بي 8 سي 6 اللي هي هادي غادي نغومبلاسيوها ب الباغي سونتر ديال هاد لي دو بوين اللي هو او. دونك غندير او و تنعطيها الكويفيسيون اللي غادي يكون شناهو؟ هو لا سوم ديال هاد لي دو كويفيسيون. 8 بلس 6 سي 14. دونك شنو اللي عندي هنا؟ اش هي الباغي سونتر ديال ا او، وبالتالي بويسكو اش هي الباغي سونتر ديال هاد لي دو بوين ا او، صافي ان اش و ا و او سون طاليني. اش و ا و او سون طاليني. تنكون جاوبت على السؤال. دونك بيان alors H ou bien A, H et E sont alignés. Et voilà, donc c'est terminé pour cette séance. Inch'Allah, غادي نحاولوا نكملوا هاد les autres techniques في الفيديوهات ان شاء الله اللي غادي يتبعوا هاد الفيديو هذا ان شاء الله. Donc chers élèves, merci infiniment à votre attention, d'accord? Et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.